مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رح نروح لحتى نشوف Easter show. هيدا Easter show هون باستراليا هو كتير مشهور. رح خبركم اكثر عن تاريخه وعن قصته المميزة وعن اسمه ليه تسمى هيك، كمان قصته كتير غريبة والاشياء الغريبة الموجودة بقلبه. بس قبل ما نبلش ما تنسوا تعطوني ال like، واللي بحب يشترك بال channel اكيد لتشوفوا اشياء اكثر من هالنوع. وخلينا نبلش. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Through the sky, shining bright like a shadow, shine, dreaming high like the stars. Dancing through with the love, and everything we touch, I mean it. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. نحن وصلنا هلا على ال Easter show. بالمبدا العالم بتعرف انه ب Easter show هو في بقلبه كتير العاب، منها بتخوف منها ما بتخوف، بس العالم كلها بتيجي لهون. بس في شغله مهمة العالم ما بتعرفها هون، انه ال Easter show هو منه بس العاب. 50% يعني نص ال Easter show هو العاب، والنص الثاني اشياء رح نشوفها بهيدا الفيديو اكثر. كمان ما بدي اذكركم تشتركوا بال channel واكيد الانستغرام. انا على طول بنزل stories على الانستغرام، فالقصص اللي بنزلها على ال stories ما بتنزل على الفيديوهات تبعي باليوتيوب، ف follow me. Stay dreaming. مثل ما عم تشوفوا، قبل ما نوصل على الالعاب هونيك على الاخر مبينين الالعاب، في عندكم مثل محلات لتشتروا اشياء منها. اكيد نحن هلا شرينا شوية هيك candy، شوية حلويات لحتى نخليهم معنا. وهلا عم نفتش على مطرح ما بنجيب ال tickets. اكيد رح اعطيكم فكرة عن اسعار ال tickets اكيد، لانه ال Easter show معروف انه كتير غالي. I hope the rain don't come in November. 'Cause the summer went way too fast. I'm trying real hard to remember all of the good times and memories we had. And you called out, you called out crying. Right، نحن نزلنا من هيدي. كل العالم دايخة عم تشبق ببعضها، ليك ليك مش كل العالم دايخة. عن جد بس كثير حلوة. ليكو انا عملتها بلونا بارك وقتها رحت انا وبيير، يلي ما حضر الفيديو رح اترك ال links بال description تحت. عملت وحدة مثل هيدي اللعبة بس كانت كثير قصيرة، يعني شي 30 ثانية. هيدي تقريبا ضلينا دقيقتين، مشان هيك عن جد كثير حلوة. رح نشوف شو في اكل، في كتير اكل هون معقول تشوفوهم. يعني كل واحد شو طالع على باله. في للعالم ما بتاكل لحمه، ما بتاكل دجاج، حلال ما حلال ما بعرف، يعني في كل شيء تقريبا. رح نشوف هلا شو معقول ناكل واعطيكم رايي بالاكل وبالاسعار اكيد. جبنا ثلاثة مش chicken burger، شيء مثل chicken burger ما بعرف هن مسمينه غير شيء، بس تقريبا فيكم تقولوا chicken burger، okay. وشاربل جاب wings، chicken wings، وثلاثة خلينا نقول بيبسي. طلع حقهم 60 دولار، 60 دولار، يعني كتير غالي الاكل هون. بدكم تعرفوا انه بس بدكم تجوا الاكل كتير غالي وما بيشبع، ما بعتقد رح نشبع، رح نرجع نشتري شيء تاني يعني. I cannot really been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. On my mind, I can't lie. On my mind, I can't lie. Pull you down till you dry. بتشوفوه هون هو كل انواع الدجاج بالعالم بتلاقوهم هون، كل انواع الدجاج. so مثل ما شايفين هن صفوف صفوف، مثل ما عم فرجيكم هون مكتوب breed يعني نوع، فهون اسم النوع تبعه، تحت اسم نوع تاني، كله هون مليان، كل هول الصفوف اللي شايفينهم فوق نوع تحت نوع، بحطوا لكم شكلهم للدجاج. That's ISO. Rack it up, rack it up. I gotta put up the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up. She got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up. I got some gas, some packs. I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up. I'm with the gang. We taking shots off the rebound. Fucking my post the same now. I've been humble too long. Yeah. Tell them all I stay calm. Yeah. Tell them all I move on. Yeah. Fucking my post the same now. They be lost in the sauce. Yeah. Took a loss, that's your loss. Yeah. Had to get my point across. Yeah. Heard them lanes was talking now and we don't pay that no mind. We didn't need to watch. في competition، يعني العالم بتجيب الحيوانات تبعها، تنحسب انا عندي ديك او دجاجه او حيلا شيء، حصان، حمار، بقره، حيلا شيء، بجيبوهم لهون بيعملوا competition، اجمل بقره بيطلع لها جايزه، يعني اجمل ديك، اجمل كذا، هيك بصيروا يعملوا. هيدي هون غريبة لأنه مثل ما شايفين بتصير تبرم كلها سوا، يعني هي مثل بولة خليني أقول، نحن بنقعد بقلبها، بتصير تبرم كلها سوا هي وماشية. I scare them. I was starving, now I'm eating till my belly full. From up north, we get cold, you need a heavy coat. Scared to end up on a shirt before a centerfold. Devil on my back, target on me deli too. Play for keys, don't tweet. It's not peace, don't speak. 24, no sleep. This is real, no tweet. My bros for life, can't break this link. Family on my side, baby, stay around me. Oh my God! Oh shit! Oh shit! Oh my God! Oh my God! Are you alright? Yeah! You okay? Oh! Oh my God! Oh shit! Oh shit! بلش الطقس شوي سقع، يمكن تحسوني عم برجف انا وعم بحكي. رح اعطيكم شوية معلومات. ال Sydney Royal Easter Show بلش بال 1823، يعني من 198 سنة. منه شيء جديد، منه من 20 سنة او 30 سنة، له 198 سنة. هو شو فكرته بكل بساطة؟ اسمه Easter Show، مزبوط، بالاخر Easter Show. Easter يعني الفصح، عيد الفصح. فهو هيدا بيصير جمعتين خلال عيد الفصح. مش معقول الالعاب الموجودة، يعني عم جرب قد ما فيي صور وفرجيكم، بس في العاب ما عم بقدر صورها من عجقة العالم. وزيادة عن الالعاب الموجودة هون، في القسم الثاني اللي قلت لكم عنه يلي هو الحيوانات والشوات يلي بتشوفوها. Oh shit! Oh shit! Oh my god! What the heck is going on, bro? What the heck is going on? Oh shit! Oh god! Oh! Oh! Oh my god! Oh, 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 oh. We're trying to have a stadium. Ladies and gentlemen, thank you so much for attending the 2021 Sydney Royal Easter Show. We hope you enjoyed your day and you're not هيك خلص الفرقاع وخلص معه ال Easter show. فرجيتكم على هيدا ال Easter show الحلو. اذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعطوني ال like لفرجيكم فيديوهات بعد اكثر، واللي بحب يشوف فيديوهات اكثر من هالنوع هيك حلوين ما تنسوا تشتركوا بال channel. بشوفكم بفيديو جديد. Bye.